بسم الله الرحمن الرحيم. لا بسم الله الرحمن الرحيم. لا لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد فلو تعمل العقبة وما أدراك ما العقبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا
والذين